الحمد لله وحده لا شريك له ولا مثال له، والصلاة والسلام على من اختص بختم النبوة وإتمام النعمة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. وقال عليه الصلاة والسلام: أنا العاقب، والعاقب الذي ليس بعده النبي. أو كما قال عليه الصلاة والسلام: أحبائي وسادتي، إن هذه الفرصة من الشرف العظيم والحظ الجسيم أن وفقنا الله تعالى بذكره الشريف وبالذكر نبيه الخاتم صلى الله عليه وسلم. موضعي اليوم هو ختم منسب النبوة على سيد الرسل صلى الله عليه وسلم. فالآية التي تلوتها في الخطبة قال الله فيها ما مراده: إن نيل مرضات الله تعالى والنجاة من سخطه موكول بإتباع سيد الرسل صلى الله عليه وسلم، بل منعطف فيه، فلا أحد يستطيع أن يحصل على رضا الله تعالى ولا يكاد ينجو من غضبه إلا بهذه الباب فقط. فنعم ما قال الشاعر: يا أشرف الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم. ونفذ هذا المعنى مؤجد بالحديث النبوي الشريف الذي سعدت بقراءته أمامكم، أن النبي عليه الصلاة والسلام قال بصراحة: إن مثله مثل العاقب. وفسر الكلمة بنفسه فقال: العاقب أي الآتي في الأخير هو الذي لا نبي بعده. وفي الختام يدعو الله تعالى أن يثبتنا على هذه العقيدة الشريفة المباركة. آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.